العروة الوثقى. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. كل آية فيها ذكر أن الرسول صلى الله عليه وسلم مبلغ، فهي دالة على وجوب ما أخبر به من صفات الله، لأنه اجتمع في حقه من صفات القبول 4: العلم والنصح والصدق والبيان، فهو عليه الصلاة والسلام أعلم وأنصح وأفصح من أولئك الذين تبعهم هؤلاء المناطقة والفلاسفة. ومع هذا يقول: سبحانك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.